نام معينا وساترا قد صار لي ربي لخلاصي، إنه إلهي فأمجده، إنه إله أبي فأرفعه، لأن مجده عظيم. ألا ثبت قلبي الذي تزعزع يا إلهي على صخرة وصاياك، لأنك أنت وحدك قدوس ورب. سمع النبي يا رب بقدومك فارتاح خوفا، وبكونك ستولد من بتول وستظهر للناس فقال: سمعت ما قد أعلنته فجزعت، فالمجد لقدرتك يا رب. من الليل أدلج إليك ضارعا نحوك، فأنرني وأرشدني إلى أوامرك، وعلمني يا مخلص أن أصنع مشيئتك. صرخت من كل قلبي إلى الإله الرؤوف، فاستجاب صوتي من الجحيم السفلى، وأصعد حياتي من الفساد. كم نخطئ وكم نأثم ونرتكب الظلم أمامك، ولا نحفظ قولك ولا نتعلم أن نصنع أوامرك، لكن لا تسلمنا إلى الانقضاء يا إله آبائنا. نسبح ونبارك ونسجد للرب يا كل الخلق مع كل نسمة، بارك من تباركه الأجناد والشيروبيم والسرافيم، وسبحوه دوما وزيدوه رفعة على مدى الأدهار. ولادة لا تفسر إذ الحبل دون زرع أو فساد، من أم لم تعرف رجولا، لأن مولد الإله قد جدد الطبائع. لذا بإيمان مستقيم تعظمك كل الأجيال، بما أنك أم عروس الله.